مشاهدينا، ينضم إلينا من لندن المحامي السوري المختص بالقانون الدولي لدى مكتب غيرنيغا 37 في لندن. سيد إبراهيم، مرحبا بك. هذا الحكم الصادر بحق أنور رسلان في ألمانيا، أولا ما هي تداعياته وماذا يمكن أو هل يمكن أن يكون نموذجا لدعاوى مماثلة في أوروبا ضد مسؤولين عن عمليات التعذيب الممنهج في سجون النظام السوري؟ مساء الخير لك وللسادة المشاهدين. طبعا يعني لأول مرة هناك محكمة مستقلة نزيهة بعد كثير من الجلسات تقر بأن التعذيب في سوريا هو أمر ممنهج وواسع النطاق. أنور لم يتم إدانته بجريمة حرب معزولة عن نظام متكامل يقوم بهذه الجرائم، وإنما تم إدانته بجريمة ضد الإنسانية، والتي تعني قانونيا أن أنور جزء من هذه المنظومة التي تقوم بالتعذيب. هذه الإدانة والتي عللت بساعات اليوم في المحكمة بألمانيا يمكن استخدامها حقوقيا وقضائيا واستراتيجيا بطرق مختلفة. هي قد تشجع أجهزة شرطة في دول أخرى على التحرك باستخدام هذه السابقة، قد تستخدمها دول أخرى في مرافعاتها ضد النظام، قد تستخدمها المنظمات الحقوقية، المنظمات التي تكافح التطبيع التي تقوم به بعض دول المنطقة مع النظام، والتي تحاول تسويق أن سوريا الآن آمنة للعودة باستخدام هذا القرار. يساعد هذا القرار المنظمات على محاربة مثل هذه لا شيء سيد إبراهيم قانونيا، قانونيا لا شيء يدل أو يؤشر على أن الأمر يمكن أن يطال منظومة بأكملها أو نظام بكامله، على ما يبدو من خلال حيثيات الحكم الصادر من محكمة كوبلنز أنه متعلق بأفراد قاموا بعمليات تعذيب ورفعت في حقهم أو في حقه دعاوى شخصية. القضايا الجنائية بشكل خاص هي يعني مسؤولية فردية. نادرا ما ترى يعني في بعض الأحيان الشركات يتم إدانتها جنائيا، ولكن المسؤولية نحن دائما نتحدث عن مسؤولية جنائية فردية. فلا تمثل الدول أمام المحاكم جنائيا، لأنه ليس هناك الدولة ككيان دولة لا يمكن وضعها في السجن ومعاقبتها بهذه الطريقة. ولكن هناك تحرك هولندي كندي الآن ضد النظام ككل تجاه محكمة العدل الدولية ضمن اتفاقية مناهضة التعذيب. ومثل هذا القرار الذي اليوم أقر في ألمانيا يساعد كثيرا ويبرهن ويعطي أدلة تم قبولها من المحاكم الألمانية تستطيع هولندا وكندا استخدامها في المرافعة إن وصل الأمر إلى محكمة العدل الدولية بأن التعذيب ممنهج على مستوى الدولة. فالخط الجنائي هو خط أفراد بالضرورة، ولكن مع أن على الورق مكتوب أنور رسلان، التعليل المفصل وهذا يعني تحدثنا به في مجلس الأمن بشكل واضح، التعليل للمحكمة الألمانية يتحدث عن أن أنور وإياد جزء من منظومة ضخمة جدا تقوم بالتعذيب الممنهج، وهذا أيضا الأمر سيتم نشره وهذه يعني هذا التعليل يكون متوفر للعلن. فهي إدانة للنظام ولو لم يكن اسمه بشكل مباشر مكتوب على الورق. إبراهيم العلبي، المحامي السوري المختص بالقانون الدولي، شكرا جزيلا لك.